في الفيديو ده هتكلم عن الاختراع العظيم ماك ميني اللي بالام 1 طبعا الجديد، وازاي غير شكل وسرعة الأجهزة بشكل غير متوقع خالص. انا احمد عطيه من توك توك كلام تكنو. لو انت اول مره هنا اعمل دلوقتي سبسكرايب، والنهارده خليني احكي لك عن الجمال والعظمه اللي في الماك ميني الجديد اللي ابل قدمته بشريحه الام 1 الجديده. متخيلين ب $700 بس انت معاك جهاز امكانياته والاداء بتاعه افضل من 90% من اجهزه ابل، وافضل كمان من معظم اجهزه البي سي اللي موجوده دلوقتي في السوق. الكلام ده ممكن يكون غير عقلاني، بس خليني اشرح لكم ازاي في كذا نقطه الكلام ده حقيقي. اولا التصميم، انتوا متخيلين ان الجهاز بالباور والامكانيات الجباره اللي فيه ده حجمه صغير جدا زي حجم ريسيفر التلفزيون مثلا اللي عندك، وشكله حلو وبسيط جدا. لما تيجي تقارنه باجهزه البي سي مفيش مقارنه خالص في الحجم والتصميم. ابل فعلا عامله تحفه فنيه من الجهاز ده، من اول ماده الالومنيوم المصنع بيها وشكل وتناسق البورتات الموجوده في ظهر الجهاز. كنت قلت لكم قبل كده ان الجهاز بيوفر 2 يو اس بي سي و2 يو اس بي 3، غير طبعا بورت اتش دي ام اي وطبعا ايثرنت وبورت مايك. الجهاز كله بيتم تبريده بفانه واحده بس، والجميل في الفانه دي انها ومع الاداء العالي للجهاز مش هتسمعها خالص. طبعا كلنا فاكرين صوت المراوح بتاعه الاجهزه بتاعت زمان كانت عامله ازاي، وخليني اقول لكم ان السبب الرئيسي للاداء الخيالي ده هو شريحه طبعا ابل الجديده الام 1، واللي ابل نقلت كل التكنولوجيا المتطوره اللي بتستخدمها في اجهزتها الايفون والايباد ونقلتها للماك بعد ما تخلت عن طبعا معالجات انتل اللي كان بقالها سنين وسنين معاها. الخطوه دي خلت الماك ميني بقت سرعته واداؤه بينافس اغلى واكبر اجهزه ابل على الاطلاق، زي طبعا الماك برو، وده طبعا بسبب الام 1 عندها اعلى معدل للسيجنال شيب من الماك برو ال 12 كور، وده بكده يخليه طبعا اعلى من اي جهاز ماك على الاطلاق. ولو جينا قارناه بالماك ميني الاصدار اللي فات هتلاقيه تخطاه بشكل كبير جدا في السرعه والاداء، حوالي اسرع منه 4 مرات. متخيلين؟ طول عمر الماك ميني كان بيعاني من البطء في الاداء مقارنه طبعا بالاجهزه الابل العاديه، وده راجع طبعا لحجمه الصغير. لكن كل ده اتغير بالشيب الجديده من ابل. شكرا طبعا ام 1. الام 1 لو اتكلمنا عليها لوحدها هنلاقي انها اسرع كمان واقوى من معظم كروت الجرافيكس الموجوده في السوق، غير انها اصغر بكتير جدا في الحجم منهم، وكمان من غير الهسس بقى اللي بنشوفه في اجهزه الويندوز والبي سي، زي مثلا كروت الشاشه مش متعرفه والمعاناه في التعريفات، او ان صوت المروحه عالي والكلام دوت. او كمان حاجه مهمه جدا، انتوا متخيلين ان نسخه الويندوز الى الان لسه بفلوس ولازم تشتريها عشان تستخدمها من غير مشاكل، غير تماما انظمه الماك واللي بقالها فتره كبيره جدا فري ببلاش من غير فلوس خالص. غير كمان ان برامج كتير موجوده في الماك برضو ببلاش زي البيجز او النمبر او الكينو، ودي برامج زي الاوفيس في الويندوز اللي هي اصلا بفلوس في الويندوز. الوورد والاكسل والباوربوينت الحاجات دي بفلوس لازم تشتريها عشان تستخدمها. كل ده يخلينا لازم نقول ان جهاز الماك ميني هو افضل جهاز ماك وبي سي ممكن تشتريه حاليا كسرعه واداء مقابل سعر، رغم ان مفيش حاجه كامله 100%، والماك ميني برضو عنده شوية عيوب اكتشفتها في استخدامه. خليني اقول لكم على شوية العيوب دي، وكان اولها مشكلة قلة البورتات في الماك ميني. الماك ميني يا جماعة بيقدم 2 بورت يو اس بي سي بس، رغم ان اجهزة الماك التانية بتقدم 4 بورت يو اس بي سي، وده بيخليك لو هتستخدم بورت منهم مثلا عشان توصل شاشه بيه تستخدمها للماك ميني هيتبقى معاك يو اس بي سي واحد بس، وهتضطر توصله اما بجهاز يقدم لك بورتات تانية، زي ما انا جبت مثلا جهاز يقدم لي اكتر من بورت واتكلمت عنه في فيديو قبل كده، يقدم لي بورتات تانية كتير وامكانيه توصيل هارد ديسك اس اس دي تاني للماك. فالحل للموضوع ده انك تلاقي شاشه توصلها من خلال الاتش دي ام اي مش من خلال اليو اس بي سي، وتزود طبعا بورتات اليو اس بي سي اللي عندك. وانا لقيت جهاز حلو جدا اسمه او دبليو سي ثاندربولت هاب، بيحول يو اس بي سي الواحد اللي عندك ل3 يو اس بي سي. هبقى اعمل لكم طبعا ريفيو على الجهاز ده اول ما يوصل لي ان شاء الله. المشكله الثانيه بقى ان البلاجنز كتير كنت بستخدمها مثلا في الفاينل كات ما بقتش تشتغل في الماك ميني الجديد، لان طبعا بيدعم شريحه ابل، والفاينل كات الجديد بيدعم شريحه ابل الام 1. وكان الحل للمشكله دي ان الشركات نفسها تنزل ابديت للبلاجنز دي، او شفت من خلال احد المواقع كان في حل انك تشغل الفاينل كات من خلال روزيتا، وكان ده حل كويس
والبلجنز تشتغل. طبعا هنستخدم فيه كود من خلال تيرمينال. المشكله الثالثه والاخيره هي ان الماك ميني لازم تشتري له كل حاجه تانية، بدايه من الماوس والكيبورد والشاشه والادابتر اللي طبعا هتوصل بيه ويزود لك البورتات بتاعته، يعني تكلفه اضافيه اكتر من سعره الحقيقي. طيب السؤال هنا، امتى يكون الماك ميني اوبشن كويس ليك وامتى يكون مش ليك؟ لو المشاكل الثلاثه اللي قلت عليها فوق دي ما تهمكش، او كمان ما عندكش مشكله في الماوس والكيبورد والشاشه ويهمك جدا الاداء والسرعه مقارنه بالسعر المعقول، يبقى الماك ميني الجديد مناسب جدا ليك واشتريه حالا. لكن لو معاك جهاز كويس وسريع من ابل او بي سي وتفضل اكتر الجهاز يكون معاه الكيبورد والماوس والشاشه الخاصه بيه، يبقى ممكن تستنى شويه لحد ما ابل تنزل الاي ماك اللي طبعا هيدعم الشيب الجديده والام 1 الخاصه بابل، وده ممكن يكون في خلال السنه دي. قول لي في الكومنتات تحت المخاوف اللي انت عايز تعرفها من خلال الماك ميني ورايك فيه ايه لو اشتريته وجربته. وما تنساش لو الفيديو ده عجبك تعمل لايك، ولو لسه ما عملتش سبسكرايب اعمل دلوقتي. انا احمد عطيه من توك تيكي كلام تكنو. سلام.